الله. يا رب، بسم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الفرقة الأولى الساحلية تقوم باستهداف عصابات الأسد برتل القادم من طعومة إلى المجدل. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هات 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 خطة الجيش، اسمع شو بده يحكي. هات. هات خطة الجيش، اسمع شو عم نحكي. خليك عم تصور هناك. الله أكبر، الله أكبر. بيبعث لك سيارة. ما في حدا يشيله، ما في حدا. عراقي عم يحكي. شلاويط شلاويط بيشيلوا، دبوا حالكم، يلا قولوا يابا. يابا غسان، يابا غسان، شو الوضع، شو الوضع؟ الله أكبر، الله أكبر. شك شك. سيارة الإسعاف، اشتغلت سيارة الإسعاف. الله يبارك فيك. عيالك عبد الله راح يطلع عنده، راح يطلع عنده. خفف الحركة بس. شوي. يلا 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 يلا. مقداد مقداد في الامير. جيد امير، جيد، اسمعك. والله الشباب طالع لي عندك، شباب كثير طالع لعندك، الحمد لله رب العالمين، ما تاكلهم، بس الطريق شوي مشي بده ياكل شوي وقت، جاي لعندك. الله اكبر، بلشت تنفجر. الله اكبر.